S'il vous plaît. Donc, le premier et le deuxième, c'est clair comme neige. On va passer au troisième, à la française. Donc, à la française, كيما قلنا، تا هو il est très facile. تا هو تيديروا les agents, كيديروا les apprentis, les stagiaires, même les étudiants كيما قلت لكم, c'est très facile. Donc كيفاش كنديروا؟ كنحاولوا هاد ال service كيما قلنا، هذا il est rapide، هذا il est trop lourd، هذا تا هو il est trop lourd، ثقيل. هاد la française ثقيل. Donc كنبغيو نديرو un prestige لواحد les clients عندنا، نبغيو نتهلاو فيهم وداكشي، كيكون عندنا les stagiaires بزاف ولا les serveurs كثار، تنحاولوا كل واحد نعطيو الطبيله ديالو فيها un couple ولا فيها 4 personnes، طبيله وحده بارك. Donc كيش كيدير؟ Il suffit que هاد ال service كيما قلنا كندير mise en place comme ça، نديرو حنا الموني هو هذا، le même menu عاوتاني، ولكن la mise en place كنديروها comme ça بلا ما نبقاو كل مره نبدلو ال couvert. نديرو حنا هاد ال client كيعرف يستعمل ال couvert. Donc غنديرو les mises en place وغنجي انا باش نسيرفيهم، ولا مثلا غندير لهم le service à la française. Donc le client, il est là، هذا هو ال client، OK، هذا ال client، هذا l'assiette ديالو. Donc انا في الكوزينه كنجي كيعطوني un plateau اللي فيه مثلا هما 4 personnes، وهذا البلاطو كيكون فيه 4 parts، d'accord، 4 parts. يعني كتكون هنا مثلا la salade، هنايا غنهضروا على هنا غادي نديرو حنايا بحال مثلا عندهم une soupe، d'accord، ماشي une salade، عندهم une soupe على نفس البني هذا. Donc une soupe de poisson. Donc كنجي انا كيعطوني واحد مثلا une soupière، une soupière كتكون en inox ولا كتكون de toute façon كتكون هي دايره بحال فيها la soupe، كتكون en inox ولا كتكون بشي métal اخر، ماشي مشكل عندنا. المهم de toute façon كتكون دايره بحال هكا وغارقه avec une louche، تتسمى soupière. Donc انا غنجيب la soupière، كنجيبها comme ça. عندها bien sûr la soupière ما غاديش ناخذها comme ça نيشان، كندير تحت منها ديما une assiette plate و serviette باش كتشد مزيان، وكنجي لعند السيد وكنقرب ليه لعند l'assiette ديالو، d'accord. تنحاول يعني هذاك la soupe مع l'assiette ديالو يكون niveau واحد، d'accord، في niveau واحد. يعني كما قلت لكم راه تكون الطابله لهيه وغيكون هاد السيد هنا، انا كنجي حدا الطابله comme ça، كنحاول نتحنى un petit peu، وهو كيهز راسو، كيهز la louche الاولى، كيهز هنا. ما خصنيش نقول ليه سربي، ما خصني نقول ليه والو، خصو ياخذ راحته حتى كياخذ داكشي اللي بغا، كيرجع ليا la louche، d'accord. تمشي عند الاخر حتى هو، ولكن attention، كنجي على la gauche ديال ال client، ماشي على بحال ال service sur l'assiette كنحط ليه من اليمين، non، هاد المره تنجي انا من la gauche ديالو. هذا هو ال client، هذا ال droite ديالو، هذا la gauche. كنجي انا على la gauche وكنقرب ليه شويه هذا ال plat ديالو، كيسربي راسو، تنقول لي c'est bon, oui، كندوز على le deuxième client، تيسربي راسو. ملي كيسالي وكندي هادي la cuisine نحطها، نرجع عاوتاني ونشوف واش الماء كاين، واش الخبز كاين، واش هذا. ملي كلشي ناضي كنعطيهم un peu d'espace كيما قلنا، نخليهم tranquilles avec le l'étau toujours هنايا. Le l'étau تيكون عند ال serveur، ال cuisinier كيكون عنده torchon. كاينه une différence، torchon تيكون عرفتو فيه الزرق وفيه هذا، تيكون ديال ال cuisinier، هذاك تيتسمى torchon، كاينه une différence. اما داك اللي كيكون عند ال serveur، le serveur تيكون بيض كامل، تيكون ديالو هنا كيتسمى un l'étau، un l'étau، d'accord. Donc هذاك le l'étau قلنا الهدف ديالو هذاك، علاش كيدير ال serveur هذاك؟ تيديرو ديما هنايا، هذاك كيمسح بيه les miettes، هذاك تيدي عاوتاني الا كانوا des assiettes سخان. كيجيب parfois كيكونوا des assiettes سخان في la cuisine، حيت كيكونوا في ال table chaude كندريسيو فيهم، وربما كيكون تعطل كنخليهم في ال salle à manger كيسخنوا. Donc ملي كيجي يبغي ياخذهم في داك le cas تيدير هاد l'étau. نوريكم كيفاش. المهم كان شي l'étau كان كيشدو يسرحو مزيان، كيخليه يدير بحال هكا، كيشد به هاد l'assiette وداك الشيء اللي هنا، تيحط l'assiette اخرى هنايا، d'accord. Donc ما كتكون سخونه. Voilà. Donc كيما قلنا هنايا هذاك l'étau il sert هاد الحويجات اللي قلنا. Donc قلنا كنجي على la gauche ديالو نعطيه، ملي كنسالي كندير ديال la cuisine، كنتسناو تيساليو، débarrasser mes assiettes creuses كيما قلنا، كلشي هادشي. La suite. غتجي عاوتاني غتجيب لي la suite. شنو قلنا؟ كاين saumon، pavés de saumon، غيكونوا des pavés de saumon، des morceaux de saumon مقطعين، يعني هما اربعه، quatre filets محطين مع la sauce ديالهم، مع la garniture، soit le riz، les pâtes، les légumes، quoi que ce soit. وكل article هنايا كيكون بال pince ديالو، يعني ديال الخضرة بوحدو، la louche ديال la sauce بوحدها، كيكونوا في هذا ال plateau. Donc تنجي عاوتاني نهبط لهاد السيد على la gauche ديالو، ياخذ ال morceau ديالو، ياخذ la sauce اللي بغا، ياخذ légumes اللي بغا، يسالي، ندوز عند l'autre، حتى هو ياخذ، d'accord. Donc خص تكون عندي la patience وخصني نكون صبر شويه، والمهم بزاف هو انني خصني نهبط داك le plateau اللي فيه الماكله، نهبطو في ال niveau الطبسيل ديالو باش هو ما يتعنكش ويطيح داك الشيء ولا، يعني خصو يكون حداه باش كيديرو هكا، كتجي ساهله القضيه، d'accord. تندوز عند الاخر، تنسالي، كندير بلاطو عاوتاني la cuisine ونتسنى comme d'habitude، الماء، الخبز، هذا، بدل ال cendrier et tout. ملي سالي تاني، c'est bon، je peux débarrasser؟ Oui، je débarrasse. عاوتاني نجيب لهم تاني اللحم comme d'habitude، نجيبو تا هو هنايا des filets comme ça، هو غيهز le filet ديالو، غيهز la sauce ديالو، غيهز la garniture اللي معاه، purée ولا quoi que ce soit. عاوتاني comme d'habitude نكمل، ندي داكشي للكوزينه، نجي نقابلهم عاوتاني، ما نخليش يخوي الماء راسو، ما نخليش يقيس داكشي. الخبز ديما، حيت كتكون الشبكة ديال الخبز، كتكون assiette à part. ملي كيقرب يسالي تنجيب le pain، pince عندي تما كيما قلنا، نحط ليه le pain ديالو، d'accord. Donc ملي كنسالي هاد الشيء كنوصل لل dessert comme d'habitude. كنجي عاوتاني نمسح ديما ال dessert، كاع les services، d'accord. تنقي الطبلة عاوتاني، ترجع مزيانه كلشي. كنمشي كنجيب ليهم، يعني راه عندهم les cuillères ديالهم ديال la glace، كنمشي نجيب هذوك les glaces، soit كيكونوا في des coupes ولا يكون مثلا، je sais pas، glace des morceaux comme ça ولا شي حاجه. كنجي عاوتاني نقرب ليه الطبلة ديالو، يهز le dessert ديالو، يمشي عند الاخر يهز le dessert ديالو، et l'autre، et l'autre، d'accord. La question؟ هذا l'assiette واش وحده في وسط وحده ولا كت Les assiettes؟ كتدوي على creuser. Ah oui، vous avez raison، حيت هنايا في هذا ال service قلنا حنايا ماشي sur assiette، ما كنجيبوش معانا l'assiette. Bien sûr، انا قبل كما قلت لكم، قبل ما نجيب لهم مثلا، اما هنايا نقدر كيكون assiette فوق assiette، راه كتكون القضيه. ما كانش، راه كل مرة تنجيب لهم une assiette. ملي كن débarrasser تخوى هاد البلاصه، كنجيب l'assiette ديال la suite، d'accord. C'est bonne question. Donc كما قلنا، اما نكون ندير طبسيل فوق طبسيل باش بال plat اللي يجيبو هو غير ياكل ونحيد، او لا تنجيب لهم الطبسيل بحال service plat sur assiette، plat sur table بحالو. كنجيب l'assiette ديال l'entrée، عاد نجيب ليهم باش يدريسيو فيه. منين ن débarrasser كلشي، نجيب l'assiette ديال la suite، عاد نجيب لهم دريسيو فيه. Comme d'habitude، في الاخر غنجيب des petites assiettes، ولكن غالبا هذاك la glace غتكون في des coupes، كل واحد غيهز ال coupe ديالو ويحطو قدامو وعنده la cuillère ديالو، d'accord. Donc ملي ساليو هادشي، عاوتاني comme d'habitude كن débarrasser، كنخلي لهم الماء والقرعه ديالهم، تنبدل les cendriers وكنبعد عليهم واحد شوية وكنتسناهم حتى كيقول لي جيب la facture. عمرك تجي تقول لي oui. هاد ال service كت débarrasser منين؟ Le débarrassage، ديما كن débarrasser على la gauche ديال le client، le débarrassage toujours، d'accord. الماكلة كتحط على اليمين وكت débarrasse على la gauche. غير في ال service هنايا à l'anglaise راه حنا كنديرو، يعني كنحطو، كنجيو نحطو ليه على la gauche، la gauche ديالو هو باش يكون facile باش يهز، حيت لا حطيت ليه على اليمين ديالو غيجي معاكش. هنايا يخدم ب la droite à l'aise، d'accord. Donc le débarrassage toujours من la gauche ديال le client. وديما ملي كنبداو نخويو شي طبسيل في طبسيل، ما كنديروش قدام الناس، كندورو لل client بالظهر وعاد باش كنخويو داكشي، حيت الماكلة اللي خوينا قدامه تقدر طير عليه شي حاجة وداكشي زعما داكشي ما مزيانش، désagréable في الشوفه هذاك الشيء ديال les déchets. Donc كدور كدير داك le geste comme ça عاد باش كتكمل. Voilà، donc à la française aussi، c'est clair comme neige. شكون اللي ما فاهمش؟ مزيان.